Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, Aïsaï Talamine, salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aujourd'hui, on va étudier dans cette science, science numéro 8, donc un résumé de l'activité numéro 2. Bien sûr, l'activité consacrée à la glycolyse. Donc, on a dit que, voilà le résumé, la respiration et la fermentation commencent par une phase commune qui se produit en l'absence de dioxygène au niveau du hyaloplasme au cytosol, appelée glycolyse. La respiration doit compléter ces étapes dans la mitochondrie, tandis que la fermentation continue ces étapes dans le hyaloplasme en l'absence de dioxygène. Chers élèves, عرفنا بأنه التنفس والتخمر كيبداو بلا غليكوليز كلهم. يعني ملي كتهضر على الريسبيراسيون راه كيبدا بلا غليكوليز، لا فيرمونتاسيون كتبدا بلا غليكوليز. ولكن لا فيرمونتاسيون فين كتكمل؟ دونك كتكمل في لو سيتوزول هذا، يعني في الهيالوبلازم. ولكن لا ريسبيراسيون الغليكوليز دونك هذاك لاسيد بيروفيك اللي كيتنتج كيدخل الميتوكوندري باش كيكمل المراحل ديالو. دونك داك الساعه كنهضروا على لا ريسبيراسيون لانه كيتم استعمال ديال الاكسجين وكيتم التحرير ديال CO2 على مستوى الميتوكوندري. On est bien d'accord. Voilà. Alors la glycolyse est une voie métabolique anaérobie, يعني كتم في غياب الأكسجين. Dissocier le glucose acide carbone en 2 molécules de pyruvate, acide pyruvique à 3 carbones. Cette opération consomme 2 molécules d'ATP au niveau de réaction d'amorçage et produit 4 ATP par molécule de glucose. Ainsi le rendement né et de 2 ATP. Alors, عرفنا بأنه لا غليكوليز كتستهلك 2 ديال لا تي بي وكتنتج 4 ديال لا تي بي. إذا الحاصلة 4 نقصوا منها 2 هي 2 ديال لا تي بي كما شفنا في la science numéro 7. On va voir cette phrase. Pour que la glycolyse puisse se poursuivre, il est nécessaire que les composés réduits NADH+ soient réoxydés, c'est-à-dire repassent à l'état oxydé NAD+. قلنا لكم اودي لا غليكوليز باش تستأنف يعني تكمل مره اخرى خصها هاد لي كومبوزي ديال ان ا دي اش بلس خصهم هادو راهم ليطا غيدوي راهم مختزلين في ليطا غيدوي فهمت. دونك هادو خصهم يتم الاعاده ديال الاكسده ديالهم سواء غي اوكسيدي. يعني شنو غي اوكسيدي؟ يعني خصهم يحرروا الالكترونات والبروتونات باش يتحولوا لناد بلس، باش هاد ناد بلس عاود يدير نفس العمليه باش طبعا لا غليكوليز تتم بشكل عادي. بيان داكور. Donc, lorsque le dioxygène est abondant, notre NAD+ est régénéré au niveau d'une chaîne de transport d'électrons utilisant le dioxygène comme accepteur. شوف العملية ديال l'oxydation ديال هذاك NADH+ اللي تنتج في لاغليكوليز في لو سيتوزول اللي هي لو بلازم. هذا NADH+ دونك كيتأكسد. يعني شنو كيتأكسد؟ يعني كيحرر الالكترونات والبروتونات. ياك فين كيحرر هذا الشيء؟ في حاله ديال التنفس كيحروا في واحد في الميتوكوندري وخاصه في واحد لاشين اللي كنسميوها لاشين ريسبيراتوار ولا كنسميوها لاشين دو ترونسبور ديليكترون. هاد لاشين بعد غادي ندرسوها ان شاء الله بديتاي اون ديتاي بار لا سويت. دونك لاشين دو ريسبيراسيون كي فا دونك il existe الاكسجين في داك لاشين هو اللي كيكسب هذاك الالكترونات من كيوقع العمليه ديال الاكسده. دونك يعطي ان ا دي بلس والالكترونات اللي كيجيو كيكسبهم هذا لو ديوكسيجين. غادي نشوفوا هادشي اون ديتاي بار لا سويت. اون لابسونس دو ديوكسيجين يعني الا كان ما كانش الاكسجين يعني رانا في التخمر. لو ناد بلس اي ريجينيري دون اون رياكسيون دو فيرمونتاسيون utilisant une molécule organique comme accepteur d'électrons. في الحاله الله يرضي عليكم شوفوا عمليه ديال التجديد ديال هاد ناد بلس لان هذا ضروري لا غليكوليز. هاد ناد بلس في الحاله ديال التخمر دونك لا ريجينيراسيون يعني التجديد ديالو كيتم في كيفاش نقولوا في لو سيتوزول يعني هنايا في الهيالوبلازم. اوكي. وباش دونك هذوك الالكترونات دونك الالكترونات اللي كيجيو من ان ا دي اش بلس باش يعطيو ان ا دي بلس كتكسبهم واحد الجزيئه عضويه. يعني بيان داكور. Très bien. On peut résumer le bilan global de la glycolyse comme suit. إذا قالوا لكم كتبوا لنا التفاعل الإجمالي ديال الجليكوليز. ها هو التفاعل الإجمالي. لو بيلون جلوبال فوالا
La molécule de glucose, c'est 6H12O6 plus 2NAD+, هذا راه ناقل, un accepteur d'électrons, ou là un transporteur d'électrons et de protons, هذا كينقل الإلكترونات والبروتونات, plus 2 molécules de ADP, 2 PI, يعني فوسفات انورجانيك, هذا فوسفات لا عضوي, على كل حال هو فوسفور, جوج. دونك باش كيعطينا في الاخر كاع 2 molécules de pyruvate, ou l'acide pyruvique. الصيغه ديالها CH3CO COH. OK, plus 2 molécules de NADH H+. هذه molécule très riche en énergie, راه فيها 3 ديال l'ATP. Plus 2 ATP. هذا البيلون, يعني الروندمون انرجيتيك 2 ATP. اذا هذه هي هذا هو لو بيلون جلوبال دو لا غليكوليز. الى هذا الحد اعزائي التلاميذ نكون قد انهينا جميعا معكم يعني هذا الحصه الثامنه. وبالنسبه لي يعني l'activité numéro 2 consacrée à la glycolyse, on a terminé cette activité. Et bien sûr, la science numéro 9 doit être consacrée à l'étude de la respiration cellulaire. C'est l'activité numéro 3, c'est le sujet de la 9e science. الحصة التاسعة إن شاء الله غادي ندرسوا هذا الشيء. إلى هذا الحد أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وكل التوفيق والنجاح.